في الحلقة اللي كانت سبقات كنت حضرت معكم العجين ديال الفيلو، وريتكم الطريقة ديال الصنع ديالو منزليا. اليوم غنستخدموا نفس العجين في تحضير هذه المعسلات الرمضانية للأصول ديالها تركية. أول شيء غنحتاجوه هو تحضير القطر، ولا كما كيقولوا ليه المصريين الشربات، السيرو. غنحتاجو 300 غرام من السكر. غنستخدموا معاها تقريبا نفس الكمية ديال الماء. هي القطر فيه 3 ديال الانواع، كاين قطر اللي هو عاقد، كاين اللي سائل. كيختلف الاستخدام ديالو على حسب المعسلات اللي حنايا كنصايبوهم. هذا قطر اللي هو ما عاقدش بزاف وماشي سائل. هنايا قبل ما نشعل عليه النار غنقوم بالتحريك ديالو باش نحاول انني نذوب ديك حبيبات ديال السكر. نفس الكميه ديال الماء كتعادل نفس الكميه ديال السكر. ممكن حنا نشعلوا عليه مباشره ونبقاو نحركو، مي احسن حاجه هو اننا نشعلوا عليه حتى نتاكدوا من ان السكر داب كله. من ان هذيك الحبيبات اللي عندي دابت ديال السكر غنشعل عليه النار، نار عاليه. ومني غيوصل لدرجه الغليان وداك السكر غيذوب تماما كما كتشوفوا الماء، غنزيد عليه واحد 2 معالق كبار ولا 2 معالق ديال المائده ديال عصير الحامض. غنخلي القطر ديالي فوق النار لمده تقريبا ديال 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه، غتكون كافيه باش انني نحصل على داك القوام المطلوب. هانتوما كما كتشوفوا راه مبقاش سائل تماما، راه غادي وكيتجمع ليا، كيولي الكثافه ديالو متغيره. انا هذا هو القوام اللي محتاجه يكون عندي، وهذا هو القوام اللي كيستخدموه الاتراك ولا اليوناني في المعسلات ديالهم، ولا في خصوصا حلويات البقلاوه ولا الباكلافا. غنكبو في اناء وغنخليه يبرد على جنب. غنحصلوا على نتيجه احسن الا خليناه في الثلاجه حتى الغد ليه. ولكن المعسلات التركيه راه كيصبوا القطر فوق المعسلات وهو يا دافئ ولا سخون، والمقطر او المعسلات عفوا حتى هي كتكون سخونه. هنا غنمروا لتحضير الحشوه. انا هنايا غنوريكم 2 ديال الحشوات اللي غنستخدمهم. اول شيء غنستخدم الحشوه اللي كتكون من اللوز. هنايا اللوز اللي هو حمرته في الفران، ضفت عليه القليل من الزيت وقمت بالتحميص ديالو في الفرن احسن من القلي ديالو. استخدمت نصف كيلو 500 غرام من اللوز اللي سلقته مسبقا، حيدت ليه القشره ديالو وحمصته في الفران. غنضيف عليه 2 ديال المعالق كبار من السكر. هذا اختياري كيبقى لكم، ممكن تستخدموا غير اللوز بوحدو ولا البيستاج بوحدو كما كيديروا الاتراك. هنايا نصف ملعقه شاي ولا قبسه من الملح غنضيفها. وغنستخدم الفود بروسيسور ديالي، الاله ديال الطحن. الا كانت متوفره عندكم تستخدموها، الا ما كانت تستخدموا الاله عاديه ديال الطحن اللي كتكون صغيره. غنقوم بالطحن ديال واحد المده ديال دقيقتين. نتاكد انني ما بغيتش نحصل على عقده. انا غنوريكم القوام اللي غيكون عندنا في الاخر. هنايا غنقوم باضافه ملعقتين مائده من الزبده تكون بحراره الغرفه. غنضيفهم وغنعاود. هنايا ايضا غنستخدم 2 معالق كبار من ماء الزهر. لهنا ما كنصايبش في عقده، ولكن بغيت نسم. ما كنصايبش في عقده ولكن بغيت نسم الحشوه ديالي. الاتراك ولا اليونانيين ما كينسموش نهائيا الحشوه، غير كيقوموا بالطحن ديال البيستاج ولا ديال جوز الهند وكيستخدموه مباشره بدون اي اضافه. انا كنظن من الاحسن اننا نستخدموا اضافات معينه اللي كتضفي واحد النكهه من غير داك النكهه اللي كنحصلوا عليها غير عن طريق اضافه القطر اللي هو المعسلات. هذا هو القوام ديال الحشوه اللي انا باغا نحصل عليه. ما كتكونش مجموعه وفي نفس الوقت كتكون ممكن نجمعها باليد ديالي وبقى كتحتوي على الاطراف الصينه ديال اللوز. نفس العمليه نقوم بالتكرار ديالها مع الحشوه ديال البيستاج. الحشوه ديال البيستاج استخدمت 350 غرام من البيستاج. هي في الاصل كانت نصف كيلو، ولكن ملي كنقوم بازاله القشره ديالو كتبقى لينا من نصف كيلو، كتبقى لينا تقريبا ما بين 300 حتى 350 غرام. كنضيف الزبده، ماء الزهر، قبصه ديال الملح والسكر. هذا هو الحشوه اللي كنحصل عليها.
ماشي معقوده. باقي الاطراف ديال البيستاج كنقدر نلمسهم باليدين ديالي كما كتلاحظوا هنايا، ولكن في نفس الوقت ممكن نجمعها ونشكل بها كرات. هنا غنمروا لعمليه الحشو. عمليه الحشو كناخذوا ورقه ديال الفيلو جاهزه ولا صنعتوها في المنزل. هنا كاين طريقه اللي كيستخدموها الاتراك بالمدلك ديالهم الطويل، كيحاولوا ما امكن انهم يصايبوا هاد لي بلي، هاد التموجات في الورقه. انا هنا استخدمت غير المدلك العادي باش نبسط عليكم الامر باش تجيكم سهله، حيت كما قلت في الفيديو سابقا اللي غيشوف المدلك اللي كيستخدموه الاتراك ولا الشرقيين في صنع البقلاوه غيعجز على انه يصايبها، رغم انها هي بسيطه. كنخليو 5 سنتيم من الاطراف الافقيه اللي هي كنغطيو بها الحشوه. غنغطيها من كلتا الجانبين ديالها، وغنقوم بالقطع ديال الاطراف الجانبيه اللي غنحتاجها من بعد، ماشي دابا ولكن ممكن نستخدمه في فيديو لاحق مع وصفات اخرى، بلا ما نضيعوا هذه الورقه اللي خسرنا عليها واحد المجهود كبير فاش اننا نصايبوها يدويا. لكن ما كتشوفوا كناخذ القطعه ديالي، كنثبت الجوانب ديالها، كنضغط عليهم باليدين ديالي مزيان، كنقلبها، وهذوك التموجات كنحاول انني نفردها على العرض ديال الكره ديالي. انا كنسد الاطراف مزيان باش نتاكد من ان الحشوه ما غاديش تخرج ليا اثناء الخبز. هذا هو كيفاش خاصها تبان ليا دوك التموجات في الفوق ديالها ومسدوده من الجانبين. نفس العمليه نقوم بالتكرار ديالها مع الكره الاخرى. كنقلبها، كنجمع الاطراف ديالها، كنفرد هذوك التموجات عليها، والزائد كنحيدو بالسكين، ما كيلاش انه يبقى، وكنضغط عليها مزيان في الجوانب ديالها بلا ما نستخدموا لا ماء لا بيض، ما محتاجاش، باش نتفاداو ان الحشوه تخرج لينا اثناء العمليه ديال الخبز. هنا غنمر الحشوه ديال البيستاج ديال الفستق، نفس الشيء اللي قمت به مع الحشوه ديال اللوز غنقوم به مع الحشوه ديال البيستاج. غنشكل كرات في اليد ديالي من الحشوه، غنوضعهم مباشره فوق التموجات اللي صايبتها باليد ديالي. غنكون مخليه 5 سنتيم من الاطراف الافقيه اللي هما غنغطي بهم داك الكرات. هنا كما كتلاحظوا راه ورقه واحده ممكن نشكل بها حتى ل6 ديال الكرات ديال البقلاوه. غنوضع الجانب الاول الافقي الطرف اللي خليته، والجانب الثاني غنغطي به. اللي غنركز عليه هو ان هاد المعسلات باش تبقى محتفظه بالقرمشه ديالها وبالقوام ديالها ضروري اننا نستخدموا الزبده. ممكن تستخدموها ولكن حنا دابا الثمن ديالها مرتفع بزاف، كنصحكم بانكم تخلطوها مع الزبده وتستخدموها. هنا هاد الزبده اللي استخدمتها غليتها وحيدت منها البقايا ديال الحليب، وعند الاتراك راه كيقوموا برش البكلافه ولا البقلاوه بالزبده، وكيغطيوها تقريبا كيغطسوها في الزبده وكطيب فيها ديك الزبده. انا ما استخدمتش كميه كبيره، استخدمت الكميه اللي كتبان ليا مناسبه للطبخ ديالهم. غنطبخهم في الفران على درجه حراره 180 من التحت، ومني غيتحمروا لي من التحت غنشعل عليهم من الفوق. هنا كما كتلاحظوا انهم طابوا، خرجتهم من الفران مباشره، ومباشره نكب عليهم القطر اللي انايا حضرته. القطر هنايا راه ما كانش بارد، القطر هنايا راه قمت بالتسخين ديالو، حيت خاص القطر والمعسلات كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو انهم يكونوا على نفس درجه الحراره، يكون دافين بجوجهم ولا سخان بجوجهم. بالنسبه للناس اللي ما بغاش تستخدم كميه كبيره ديال الزبده، ممكن تقوموا باضافه القليل من الزبده وغير دهنوا الاوراق ديالكم ودهنوا البقلاوه قبل ما تدخلوها للفران. هذا غيكون كافي بانكم تحصلوا على نتيجه اللي هي مرضيه. ولكن النتيجه اللي هي كتكون عند الاتراك ديال البقلاوه ديالهم راه كيقوموا باستخدام الزبده وحتى السمن البلدي اللي انا غنوريه لكم في فيديو اللي غيجي جديد. غنستخدموا القليل من السمن البلدي اللي حتى هو كيعطي واحد النكهه معينه، خصوصا في الكنافه ولا في هاد المعسلات اللي هي معسلات شرقيه. هنا من بعد ما خليت المعسلات ديالي ارتاحوا، قمت بالتزيين ديالهم بالقليل من رقائق اللوز اللي حمرتها مسبقا في الفران. هنا انا استخدمت معكم 2 ديال الحشوات
حشوة باللوز، ممكن تعوضوها بالكاوكاو اللي هو كيبقى الثمن ديالو ارخص واقتصادي. واستخدمت معكم الحشوة اللي هي حشوة الفستق. الحشوات انا غيرت فيهم على الطريقة التقليدية التركية، وضفت عليهم واحد النكهات اللي هما نكهات مغربيه اللي هما الماء ديال الزهر. انا الفيديو ديال اليوم يكون لا الاعجاب ديالكم. اللي كيشاهد الفيديو لاول مره ولا القناه لاول مره يضغط على زر الاشتراك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد على القناه ديالي. نشوفكم في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله.